هذه الطفلة خرجت للشارع وحبت تعمل تجربة تشوف قداه من واحد رايح يتحرش بها، وتفاجأت بكمية المكبوتين الموجودين في الشارع واللي فارغين شغل، وكل همهم طفلة تحلبهم ودير عليهم. شوفوا معنا خوتي. Minutes de marche dans la rue pour une femme في الجزائر. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. هذه شحال مشيت؟ 2 minutes. والله يا خوتي غير كارثة مع الذكور هذو المكبوتين. شوفوا شوفوا، مازال الخير قدام، شوفوا. أربعة، ها واحد ثاني ولا خمسة، ستة. واو، هلا، سبعة. شحال j'ai fait؟ Quelques mètres، même pas 100 mètres، وراني لابسة normal. 9، 10.